عندوش معويه. السلام عليكم. هو احنا النهارده مع دكتور ادهم، يعني هنعمل لكم حاجه كده، لقطه حلوه ليكم للامهات اللي بتحتاس بالليل ولا حاجه، بيكون مثلا عيل عنده سخونيه عند ترجيع، فدكتور ادهم يبقى معانا هنا مثلا يقول لك دكتور ادهم. السلام عليكم. الايام ده يا جماعه امهات كتير فعلا بتحتاس، نزلات معويه كتيره جدا وجفاف بالاطفال، بيجي عندها حاله جفاف شديد لان الام اصلا مش عارفه تتصرف بدري، او الطفل جاله نازله المعويه بدات الساعه 2 بالليل، طبعا مفيش دكاتره مفيش حد عارف توصل له، فالام احتاست، الطفل على اخر النهار على اول النهار الساعه 10 الصبح كان دخل في جفاف. هقول لكم على خطوتين هتعملوهم في النزله المعويه باذن الله هينقذوا الطفل وهيخففوا الاعراض بالنهائي من اول باذن الله قبل ما الجفاف يدخل على الطفل. اول حاجه الطفل بيبدا بترجيع شديد، هنجيب حقنه اسمها دانسيت نديله سنتي كل 10 كيلو. الطفل مثلا عنده سنه ووزنه 9 كيلو هنديله سنتي واحد عضلي. هتقول يا دكتور الساعه 1 بالليل ومش لاقي دكتور يديله حقنه ولا حاجه، هتجيبي لازقه اسمها اوندالينز او حبايه اسمها سيترونوميد، هتحطها على لسانه هتوقف الترجيع خالص ان شاء الله. دي اول حاجه وقفنا الترجيع. ثاني حاجه تروح عاملاها هتجيب محلول معالجه الجفاف اللي هي الهيدروسيت او الار اس، تحل الكيس على 200 سم ميه اللي هو المج بتاع الميه العادي بتاعنا، وتبداي تشربي الطفل كل شويه 10 سم. كده انت عالجت الطفل من النزله المعويه في اولها، والاعراض ان شاء الله هتهدى على اول ما النهار يطلع، ومش هتحتاجي حتى تروح للدكتور لو الامور اتحسنت باذن الله. والف سلامه على الاطفال. ماشي يا استاذ، بس الدكتور هستاذنه بس هيكتبها لنا الحاجات دي برده في روشته وننزلها لكم مع الحاجه اللي احنا هننزلها دي امر الله. السلام عليكم.